بلال، استكان شاي حبيبي. عمي علاوي. امرني عمو. على هالبرد جيب لنا دبس وراشي وصمون ب 500 نسوي لفه. عمو، شو لك بالهوسه؟ انا راح اجيب لك لفه كامله. بالله عليك، كده يلعب بالاعدادات. هذا الدبس وهذا راشي، خبطتها وخليت لكم بلفه تاريخية وراح اونسكم بيها. اهم شيء عندي صناعة عراقية وسعرها رمزي. زين على كيكي، هاي المتعة من اللي يسويها؟ بريد هاوس. لك هذا طعم ولا هو؟ ذكريات الطفولة كلها بهاي اللفه. بس باعوا لي ال packaging، وهذا شكلها العالمي. هيك راح يجيكم ال package، وهاي الصمونه. ايش عبالكم هذا بوري مال دبس وراشي؟ الله يشهد عليه، هاي الكمية مال دبس وراشي اللي موجودة بداخل اللفه. الله الله الله. الف رحمة على روحك امي، نفس اللفة كنت تسوي لي اياها. رجعتنا على ايام المدرسة علاوي. والله هاي رهيبه. ناقصها بس الصوبه. مال عصرونيه هاي ابو بنا. علاوي، شنو هاي دبس وراشي؟ هذا الطعم مال ايام زمان. وكل هذا الجمال اللي شفتوه والقطعه ب 500 دينار. بالله الكريم راح اونسكم بالطعم وارجعكم لايام الطفولة والصوبه بصفكم. واهم شيء عندنا المنتج وطني، ودعمونا الصناعة العراقيه. واللي يريد المنتج جملة على هذا الرقم، والكميه خير من الله. دزد يا ابو جلده.